السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله. والنهاردة مهارات الرياضيات، إزاي إن إحنا نقدر نقسم أي عدد على ثلاثة في ثواني بسيطة جدا. والمطلوب أو النهاردة الحلقة عن الأعداد التي لا تقبل القسمة على ثلاثة، يعني إذا الناتج هيكون عدد إيه؟ عدد عشري. إزاي إن إحنا نقدر نوجدها بمنتهى السهولة؟ معنا أمثلة كتيرة، تابعوني من أول الحلقة لآخرها عشان الكل يستفيد. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على مهارات الرياضيات يجد في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان مهارات الرياضيات، هي كنز من كنوز قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، لأن كل المهارات هتلاقيها في هذا المجلد وتحدث بصفة مستمرة إن شاء الله. وطبعا في آخر الحلقة هنترك هنا بعض المسائل إن أنت تتمرن عليها في النهاية. في هذه المسألة 13 على 3، إزاي إن إحنا نوجدها بسهولة. في البداية لابد لنا إن إحنا نعلم إن الثلث 1/3 دي بتساوي كام؟ بتساوي هنا في فاصل عشري 0 بوينت، فاصل عشري هنا 3 وتفضل ماشية الثلاثة دي كتير. يبقى إذا الثلث بيساوي، لازم إن أنت تبقى عارف الثلث بيساوي إيه؟ 3 ونعمل شرطة فوقه، يعني العدد الثلاثة ده مقرر. طب هنا الثلثان، لأن الفكرة مبنية على هذه المعلومة، والثلثان عبارة عن نفس الشيء 0.666 وتتكرر الستة كتير. يبقى إذا عبارة عن إيه الثلثان أو 2/3؟ عبارة عن 0.6 وفي شرطة إيه؟ كسر. في شرطة كده في الأعلى، معناها إيه هذه الشرطة؟ معناها إن الستة بتكرر. طيب إزاي إن إحنا نوجد عدد زي ده بقى؟ الفكرة عبارة عن إيه؟ إن أنت بتكتب ال13 أهي على كام؟ على الثلاثة اللي موجودة معايا. طيب انت بتجيب ال 13 دي العدد اللي بيقبل القسمة، وعارفه انت في جدول الضرب كان عبارة عن كام؟ 12 على 3 فعل 4، صح؟ يبقى بالتالي ال 13 دي هتقسمها لجزئين، 12 زائد الواحد، تمام؟ على طبعا هنا الثلاثة. فأصبح معاك هنا ال 12، هنا ال 12 دي على الثلاثة اللي موجودة هنا، انت تعلم ان الناتج بتاعها بيكون كام؟ الناتج بيكون 4. طيب يبقى إذا وأنت عالم إن 1/3 الثلث الناتج بتاعه كام؟ هنا بيكون هنا 0 و3 بتتكرر كتير. يبقى إذا هتحط هنا الفاصل العشري وتكتب 3 وتعمل شرطة فوقها كده، يعني معناها الثلاثة مكررة. يبقى هذا هو إيه الحل بتاعك. ممكن إن أنت تقربها، عايز تقربها تخليها بالشكل ده، ممكن تبقى عملية تقريب 4.33 مثلا، قربتها لأقرب جزء من إيه؟ من 100. طب تعال نشوف مسألة أخرى. لو معايا 29/3، بنفس الفكرة كنا بنجيب إيه؟ بنوجد عدد يقبل قسمة على 3. هنا اللي قبلها على طول 28، طب اللي قبل ما تقبلش على التلاتة، طب اللي قبلها 7 وايه 27، طب 27 ناقص لها كام عشان توصل ل 29؟ 2. يعني 27 زائد 2 فعلا بتساوي ايه؟ بتساوي ال 29 على المجموع هنا، او على العدد اللي بنقسم عليه هنا الثلاثة بتساوي. فبنقسم ال 27 دي هنا، ال 27 على 3 مرة واحدة كده، الناتج بتاعها بيكون كام؟ الناتج بيكون طبعا 9. وفي فاصل عشر عندك 2/3. طب ال2/3 احنا جبناها بكام قيمتها؟ 2/3 هنا الستة، هنا مكررة أكتر من مرة. يبقى إذا الناتج بتاعنا 9 فاصل هنا أو بوينت هنا 6، والشرطة اللي فوقها يعني اتكررت أكثر من مرة. طب نشوف مثال آخر برضو بيوحي بالفكرة بتاعتنا تاني عشان تثبت معاك. لو معاك مثلا 38 رقم هنا 3، 38 عايزين نقسمها على الثلاثة ونشوف الفكرة عبارة عن ايه. طيب ال 38 دي كانت عبارة عن ايه؟ او نجيب نبحث عن، طبعا احنا بنقسم على الثلاثة دي ثابتة. ال 38 العدد اللي قبلها 37 لا يقبل، طب ال 36 طبعا بتقبل على الثلاثة، يبقى 36 زائد كام؟ زائد 2. طب هنا زائد 2، يعني ال 36 على الثلاثة يكون الناتج كام؟ يكون معاك الناتج ب 12، صح كده؟ طيب يبقى 12 بوينت هنا، والاتنين على الثلاثة معروفة اهي، الاتنين على الثلاثة جبناها بكام؟ 0 هنا بوينت الستة مكررة. طب عايز ان انت ما تحطش الشرطة، نفترض انت مش عايز تحط الشرطة، لو في مرحلة اصغر ابتدائي او حاجة ما عندوش فكرة الشرطة دي، فبيعمل كده ال 12 وهنا
الفاصل العشري 6 بياخد لأقرب رقمين عشريين 66% دي، فبيكون الناتج بتاعها. وتقيس عليها مسائل كتيرة من هذا النوع. لو جينا ان احنا عايزين نجرب مسألة تانية قبل ما نعرض الهوم وورك، ونشوف مسألة أخرى لأرقام أكبر ونشوف مع بعض. هنا لو معايا مسألة زي دي 44/3، ازاي ان انا اوجدها؟ طبعا انت بتعرف ان القسمة على 3 ان انت لما بتجمع العدد المجموع الاعداد، يعني 4 و4 8 ليست من مضاعفات التلاتة، يبقى ما تنفعش. طب هننقص واحد تبقى هنا كام؟ 43. 3 و4 7 ليست من مضاعفات التلاتة. طب ننقص واحد تاني، يعني اذا ننقص 2 نخليها 42. ال 42 لو جمعت الاتنين والاربعة هيدي لك الناتج 6 من مضاعفات التلاتة، يبقى اذا هو 2 وايه و40 اللي يعطي عدد مباشرة. يبقى بالتالي هيكون معانا هنا العدد هيكون 42 زائد كام؟ زائد الاتنين على كام؟ على 3. تمام. طب دي بتساوي ال 42 على 3. طب فيها الناتج بيساوي كام؟ 4 على 3 يكون ايه؟ 1، والباقي هنا 1، بقت 12 على 3 يبقى كام؟ 4. وتضع البوينت الفاصل عشر، وانت عندك الاتنين على 3 معروف بكام؟ ب6. هنا مكررة كتير، ولو عايز تقربها هنا لأقرب جزء من 100 يبقى 14 و66 من 100، وهذا هو الناتج بتاعنا. طب لو خدنا مسألة تانية وهتكون مثلا 31/3، دي بتحلها ازاي؟ طبعا دي سهلة جدا. 31 يعني 30 زائد الواحد على كام؟ هنا 3. طب 30/3 يعني يكون الناتج كام معاك؟ هيكون الناتج 10. 10 هنا، وتضع هنا الوقت تلت 1/3 يعني معناها 3. وهنا طبعا تتكرر الثلاثة أكتر من مرة، نيجي نقربها يعني 10 لأقرب جزء من 100 يعني 33 هنا من 100. طيب لو قلنا مثلا هنا معاك 100/3، دي بالذات ان انت بتحلها. طبعا ال100 دي لو جينا ننقص منها واحد هتبقى 99. ال99 بتقبل على 3 صح؟ يبقى إذا 99 زائد الواحد هنا على كام؟ 3. طبعا هنا 99/3، 9/3 يكون الناتج 3، وهنا 9/3 أيضا 3، ونضع هنا 1/3 اللي هو الثلث اللي احنا بنتكلم عليه، كان عبارة عن الفاصل العشري، والثلاثة بتتكرر أكتر من مرة. يعني ممكن إن أنت لو حبيت تقربها زي ما قلنا هنا لأقرب جزء من 100 هيكون الناتج 33 وإيه هنا و33 من 100، لأن دي بتعني إيه؟ 33 دي بتساوي هنا 33 وثلث، والثلث طبعا معلوم قيمته اللي هو بيساوي، لأن لازم تعرف إن الثلث بيساوي هنا 0.3 مكررة. طب والثلثان 0.6 مكررة. طب نعرض هنا الهوم وورك، ان انت تتدرب على بعض مسائل زي ما موجودة معاك هنا. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.